أرصاد أمطار غزيرة ورعدية تضرب هذه المحافظات وتحذير عاجل من ظاهرة خطيرة. قالت الهيئة العامة للأرصاد الجوية بأن الأمطار الغزيرة والرعدية سوف تضرب عدة مناطق على مستوى الجمهورية خلال الساعات الأخيرة، مشيرة إلى كون حالة الطقس في مصر سوف تشهد تقلبات واضحة على مدار الساعات المقبلة، وهو الأمر الذي يجعل الهيئة توجه تحذيرات شديدة اللهجة إلى المواطنين بشأن ضرورة الالتزام التام والكامل بالتعليمات وارتداء الملابس الشتوية الثقيلة ومحاولة الابتعاد قدر الإمكان عن الأماكن المفتوحة والمكشوفة خلال أواخر ساعات الليل. حذرت هيئة الأرصاد الجوية كل المواطنين وخاصة المسافرين والسائقين من ظاهرة خطيرة تحدث على الطرق السريعة والزراعية والقريبة من المسطحات المائية، وهي ظاهرة الشبورة المائية، والتي تسبب في حدوث مشاكل واضحة في الرؤية الأفقية وخاصة في ساعات الصباح الباكر بعد الفجر وحتى الساعة 8 صباحا.